بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بالجميع. الأستاذ حفيظ الطيبي، رئيس جمعية السعادة للحلاقة والتجميل، مدير مؤسسة. اليوم عندنا شراكة كتجمعنا ما بين جمعية السعادة والأستاذة والخبيرة سمية الهاروشي في مجال التجميل. فمرحبا بالأستاذة سمية الهاروشي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الهاروشي سمية، خبيرة تجميل في مجال لو ماكياج سيمي بيرمانون او ليستيتيك نون انفازيف. تكونت في تركيا، المانيا وفرنسا، درت هاد لي فورماسيون كاملين. اليوم جيت درت شراكه مع جمعيه السعاده، وان شاء الله هاد لي فورماسيون غادي نكونوا حنا الاولى اللي كنديروهم في فاس. حصريا جمعيه السعاده هي اللي غادي تكون كدير هاد لي فورماسيون كاملين. فوالا ها هما عندنا لي موديل ديالنا اليوم، وعندنا البنيتات لي ستاجير. دونك هما خدامين اليوم. سي لو بروميير جور دو براتيك عندهم. كان عندهم من قبل لا تيوري، دابا بداو في لا براتيك ديالهم. هانتوما كما كتشوفوا. دونك اليوم كما كتشوفوا معنا كيصوبوا تقنيات جداد ديال لو ماكياج سيمي بيرمانون كل ما يخص الحواجب. ميكرو بليدين، ميكرو شيدين اومبري. من طبيعه الحال كما كتشوفوا راهم شويه متوترين، ولكن تبارك الله عليهم زعما في كل فورماسيون كنديروها معاهم كيبهروني. كيكون شويه عندهم ديال التوتر في الاول، ولكن من بعد ان شاء الله كيبدعوا. كاينين دي فورماسيون بار لا سويت في لي نوفيل تكنيك اللي دارتهم دراسه السعاده كما كتشوفوا معنا. الوغ كاينه لاباري هيدرافاسيال في كل ما يخص تنقيه البشره عن عمق او لا دي سوان بروفون. هذا لو ماسك ليد اللي كيدار من بعد. دونك هادو دي نوفيل ماشين اللي دخلتهم جمعيه السعاده. هذا لو ليفتينغ كولومبيان او بريزيليان او لو ليفتينغ فيسي كما كنقولوا، واخا هو متعدد الاستعمالات تبارك الله كيدير لو كور كامل وكيتستعمل حتى الحجامه. دونك هاد لي فورماسيون ان شاء الله كاملين غادي يكونوا مع الجمعيه ديال السعاده في شراكه معاهم، وفي اطار الاكاديميه اللي راه حنا كنوجدوا حتى هي غادي تكون اكاديميه السعاده ان شاء الله. غادي يكونوا فيها لي فورماسيون كاملين. ومرحبا بالجميع، لا بالنسبه للناس اللي منخرطين في الجمعيه ولا بالنسبه للناس اللي برا الجمعيه. مرحبا بالجميع. هاد المبادره اللي درتو واش كاينه في شي مؤسسات اخرين ولا غير في بالنسبه لنا اول مؤسسه في مدينه فاس كاينه هي حنا. حصريا حنا الاولى اللي كنديروا هادشي وبوحديتنا بور لو مومون. ما عرفناش من بعد واش غادي يكونوا ناس اخرين غادي يخدموا في هادشي ولا لا، ولا غيقتصروا علينا. كما قلت لكم مرحبا بالجميع. اللي احتاج شي معلومه ولا احتاج اون فورماسيون ولا هذا، مرحبا بالجميع. اليوم كما كتشوفوا معايا الاستاذ والخبير الكبير ديالنا تيفيري هشام جا شرفنا اليوم وعطانا شويه من الوقت ديالو باش يحضر معنا لهاد لا جورني براتيك. تفضل سي هشام. شكرا اخت سميه. معكم هشام التيفيري، امين المال جمعيه السعاده للحلاقه والتجميل. فاحنا اليوم في اطار هذه الشراكه اللي ربطنا مع الاخت وخبيره التجميل الاخت سميه الهاروشي، كنحاولوا قدر المستطاع ان نوفروا كل معلومه ونقربوا المعلومه للجميع. فاحنا اخترنا بالضبط الاخت سميه لان اقتبست المعلومات ديالها خارج ارض الوطن، وكتجيب لنا كل ما هو جديد في اطار الاستراتيجيه اللي وضعها سيدنا الله ينصرو جلاله الملك في اطار دعم الشباب ودعم الطاقات ودعم المواهب. فاحنا اليوم كنشكروا سيدنا والله يخليه لينا والله ينصرو، كنقولوا له شكرا لك، انت دائما ملك ديالنا وحبيبنا وكتبقى فوق الراس ديالنا في اطار دعم هاد الشباب. وحنا كجمعيه السعاده كنخدموا في اطار التنظيم اللي كنقوم به وفق القانون الاساسي اللي وضعته الجمعيه. شكرا لكم، شكرا للجميع. حنا كجمعيه السعاده درنا شراكه مع خبيره التجميل العالميه سميه الهاروشي في اطار لي فورماسيون اللي كنديروا في المدرسه الخاصه بالحلاقه والتجميل. شكرا لكم، تحيه كبيره لجميع الاخوان والاخوات.
الاخت كيفاش كتشوفي هذه التجربه هذه؟ فريمون تجربه زوينه مع الاستاذه ما شاء الله عليها سميه، وراتنا بزاف ديال الحوايج اللي ما كناش عارفينهم، وميرسي بوكو. الوغ السلام عليكم مرة أخرى. كما كتشوفوا معنا هذا كما كنقولوا ان سومير ديال لا فورماسيون، ان بلان اللي مشينا عليه من الأول. دونك كانت واحد النبذة مصغرة على ليكول على لا فورماسيون كيفاش غادي تدوز. كما كتشوفوا ها هي Voilà, quand on a le premier jour, on a détaillé la formation dès le premier jour jusqu'à le 4e jour. Donc la première journée, quand on a fait qu'est-ce que le maquillage semi-permanent, mieux connaître la couche cutanée liée à tabaqat al-jildiya. Quand on a les différentes nominations techniques et restructuration des sourcils, les nominations des techniques, اللي تعلموا البنات اللي يقراو. Donc les personnes contre-indiquées à ces techniques, c'est-à-dire les personnes à qui on ne peut pas faire ce genre de choses. فهمتي؟ كاينين دي جون ماشي البشر كامل كيمكن له يستافد من هاد لي تكنيك هادو. كاينين الناس اللي عندها امراض جلديه، كاينين الناس اللي عندها امراض مزمنه اللي ما يمكنش، وكاينين الناس اللي كيكون عندهم سوا دواء قليل سوا مسائل ديالنا بطبيعه الحال. هادشي راه شافوه في لا فورماسيون اللي كيمكن لك دير لهم مي توجور افيك بريكوسيون، يعني دائما كتوخى الحذر ولا كتوخذ الحذر باش دير لهم هاد لي تكنيك هادو. Donc les dessins selon la morphologie du visage, c'est-à-dire كاين الوجه دائري، كاين هذيك كيمشي معاها اوتوماتيكمون لا بريز دو ميزور. دونك لو دوزيام جور كان عندنا حتى هو تيوريك، كانت عندنا هيجيين اي سالوبريتي، كيفاش ليستيتيسيان اولا لا براتيسيان هادو سي با دي استيتيسيان نورمال، سي دي براتيسيان اللي كيخدموا هاد لي تكنيك هادو. دونك كيكون عندهم ليجيان، كانت عندهم لو بروتوكول دو سوان، سيتادير المراحل اللي كنتبعوا باش نديروا لو سوان. كانت عندهم لا بريز دو ميزور، تعلموا كيفاش يعبروا، كيفاش يكون الحاجب ومنين يبدا ومنين والوسط ديالو ومنين يكمل. كان عندنا لي بيغمون ولو ميلانج ديال لي بيغمون باش كيخدموا على حسب البشره ديال كل وحده وعلى حسب اللون ديال العينين ديال كل وحده. دونك لو 3e جور عندنا ريكابيتولاتيف اللي هو دار في الصباح. اكزرسيس سور بو سانتيتيك اللي هو لو سيليكون دارو حتى هو، ودابا تبارك الله عليهم بما انهم مجتهدات بداو في لا براتيك ديالهم. بور لو 3e جور. لو 4e جور اللي هو دوما ان شاء الله غيكون عندهم ان اكزامان تيوريك في هادشي اللي قرينا هاد لي 3 جور. غادي يكون عندهم ان اكزامان براتيك سور موديل فيفون، راهم بداو ديجا فيه ودا ان شاء الله غادي تكون الكماله. غتكون عندنا لا ريميز دي زاتيستاسيون. دونك هاد لي زاتيستاسيون بين قوسين معترف بهم على الصعيد الوطني، وراحنا ان شاء الله هذه المفاجاه كما قلنا. ان شاء الله راحنا كنخدموا عليهم باش يوليو دي زاتيستاسيون دولي اللي يمكن لهم يخدموا بهم في دول الخليج ولا الدول الاوروبيه، بوركوا با ما يبقاوش غير في المغرب، يمشيو الله يسهل عليهم. هادشي اللي كاين، وان شاء الله غادي تكون اون توت بوتيت سيريموني تالي اللي غادي نحتفلوا بها بالبنيتات ديالنا، وغادي هي اللي غيكون فيها ان شاء الله لي ريميز ديال لي زاتيستاسيون. هادشي اللي كاين.